سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني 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 يا أنا. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا إن شاء الله غادي نشوفو في الدرس كيفاش نفورماتيو لو سيستيم ديالنا بالويندوز 7. إذا من بعد دير السي دي كيطلع لنا الفيناتر هادي. بيان سور أنه السي دي يكون بوطابل وتكون درت لو مود بوت يا إما بالسي دي أو يو اس بي على حسب باش باغي تفورماتي. إذا أنا درت بالسي دي. فوالا من بعد غادي يفوتيك ليطاب الزوجة كيقولك ابوي سور نابورت كال توش بور ريديماري، كتكليكي على اي توش في الكلافي. اوكي فوالا بعد كتخرج هاد الفيناتر هادي نتاع الانستالاسيون. اذا فوالا انا باغي ندير فرونسي فورما. اذا فرونسي انا باغي كلشي يكون فرونسي. سويفون. هنا غادي ندير انستالي ماتنون. Voilà, démarrage programme d'installation. نتسناو بلا ما يديماري. Après bien sûr غادي يعطيك انك تبارتيسيوني الديسك ديور ديالك او انك ديجا اذا كان عندك بارتيسيوني انك تسوبريمي لي بارتيسيون اللي عندك او المهم تختار. اوكي انا السيستم ديكسبلوطاسيون اللي عندي فوالا يما غادي نختار واش ويندوز 7 ويندوز. اوكي نختار شي واحد بهادو ليسون ستارت او كنختارو ويندوز 7 بروفيسيونيل مثلا. اوكي ندير سويفون. الا كان عندكم غير واحد غير ويندوز 7 بروفيسيونيل اذا غندير ويندوز 7 بروفيسيونيل. ابري ندير جاكسبت ندير سويفون. هنايا عطي لك زوج تاع الاختيارات بزانيفو او بيرسوناليزي. اذا انا غادي ندير بيرسوناليزي. فوالا اذا كيقول لي الديسك ديور ديالك فيه 25 جيجا واش تبارتيسيونيه. الا بغيت نبارتيسيوني الديسك ديور ديالي بعدا كنمشي للاوبسيون افونسي غادي يزيد لي هنايا اما ندير نوفو او نشونجي. المهم انا الا كنت باغي نسوبريمي كان عندي زوج ولا ندير سوبريمي. كنت باغي نبارتيسيوني غادي نبارتيسيوني ندير نوفو وغادي نبارتيسيوني باغ اكزومبل نقولو باغي نخلي 5 جيجا. اوكي غادي نقولو هنايا 20 مثلا. اوكي 20. اذا غادي ندير واحد جوج ثلاثة ابخي ندير ابليكي. اوكي غادي بارتيسيوني مثلا على زوج غادي تكون عندنا 20 جيجا واحد البلاصه فيها 5 جيجا. فوالا مثلا على هاد الشكل هذا. وإلا كان عندي ديجا مثلا هكا بغيت فورماتي باغ اكزومبل نحيد كنكليكي باغ اكزومبل على هاد السانك هادي وبغيت نسوبريمي مثلا غادي نجي لهنايا غادي نسوبريمي كلشي كاع لي بارتيسيون لي مباغيهمش غادي ندير سوبريمي. فوالا ندير سوبريمي. فوالا اذا مباغيش نبارتيسيون ديسك ديور ديالي انا غنخليه 25 جيجا. اذا هو ولات عندي ديك 25 جيجا. فوالا الا كنت باغي نبارتيسيوني كنت نقول كليكي على نوفو بارتيسيوني. مي بون انا مباغيش بارتيسيوني ندير اوكي نخليها 25 جيجا. فوالا ابخي هو هاديك تاع السيستم. ابخي كريا لي غادي ندير فورماتي ندير اوكي. من بعد غادي ندير سويفون. فوالا باغ اكزومبل دابا فورماتيت السيستم عندي غادي يكون في السي غندير سويفون. فوالا ودابا غادي يبدي لانستالاسيون ديالو كيكوبي لي فيشي. دابا كاين كومبريسيون دي فيشي د ويندوز. ابري غادي يكون لانستالاسيون دي فونكسيوناليتي. ابري غادي يدير لنا نيك لانستالاسيون ميزاجور و على فان دو لانستالاسيون. اذا هنايا حتى كيوصل 100% وغادي يدوز للتروازيام. اذا نتسناوه يوصل ل 100%. الان هو في 100%. بعد غادي يدوز دابا لانستالاسيون. فوالا هو داز.
ويدير لا ميزاجور. فوالا هو كيدير دابا لانستالاسيون تاع لا ميزاجور. ابخي لا ميزاجور بيان سور غادي يدير فان دانستالاسيون. فوالا غادي ابوي سور نابورت كال توش هادي كيعطيك في الاول باش اذا فوالا ما تعاودش تكليكي على من يغوديماري، ما تكليكيش عليها. فوالا نورمال كيفوت ديماراج ديال ويندوز، يعني كما لاحظنا ما كيقبضش الوقت بزاف، باسكو سا كدير السي دي و كي فورماتي بوحدو، ما كياخدش بزاف نتاع ما كاينش بزاف تاع لي زيتاب. بروغرام دانستالاسيون ميزاجور دي بارامتر. دابا راه كيدير الميزاجور، ربما يقد يقبض شويه الوقت بعض المرات في الميزاجور على حساب. اوكي نخلوه يكمل. فوالا بروغرام دانستالاسيون هو كيديماغي لي سيرفيس، مبقاش فيه بزاف، ميم با 10 سكوند و فات. راني نتسنى دابا كيفيريفي كالق الفيديو. اذا فوالا اذا هنايا كيعطيك تدخل النوم اوتيليزاتور. اكزومبل ندير نت اوريزون. فوالا سويفون. ابخي غادي يعطيني اونطري المو دو باس. اذا انا ما غاديش ندير مو دو باس. سويفون. بغيت ندير مو دو باس، دير مو دو باس. هنايا لاكتيفاسيون كلي، فوالا هادي ديكوشيها. اكتيفي اوتوماتيكمون ويندوز كونسور اون لين، يعني غادي يكونتاكتيك اوتوماتيكمون مع لو سيرفيس ديالهم من تونيكتا اونلاين باش يدير لاكتيفاسيون. اذا انت ديكوشيها ودير سويفون، نشوفو من بعد كيفاش نباتشيوه. اذا فوالا يوتيليزاسيون بارامتر كوموندي. اوكي يوتيليزي. فوالا اذا هنايا غادي تجي تشوازي على حساب البلاد اللي راك فيها. اكزومبل انا راني في الماروك، اذا التوقيت غيكون جي ام تي غرينيتش. اذا غادي نشوازي كازابلانكا. نتلقى هنا نقلب على كازابلانكا، فوالا هي. اذا حنايا اذا الشهر كلشي كنريكل، الساعة اذا راه مريكلة، ندير سويفون. اذا كاين واحد لو ريزو، انا عندي واحد لو ريزو، اذا غندير ريزون باغ اكزومبل دو ميستيك او على حساب لو ريزو اللي عندك. اوكي اذا غندير غير ريزو بيبليك هنايا مثلا، ما رانيش على حسب الريزو اللي عندك. ابخي غادي يفيريفي لي ريزو، غادي يعطيني نشوازي البارامتر. فوالا اذا هو داز ديريكت، حيت كنت ديجا انا داري البارامتر نتاع لي بارامتر نتاع الويفي، كنت ديجا ندخلهم بار ديفو. وتما كيعطيك الا ما كنتش كان عندك ديجا غادي يكونيكتي مع الروتور، او الا كان عندك ويفاي تكونيكتا مع الويفي، يقولك لي ويفي اللي كاينين وتشوازي. الا كان عنده مودو باس تدخل مودو باس وتكوشي باش يبقى توجور اوتوماتيك يدخل ديريكت الويندوز. اوكي دابا يدير بريباراسيون تاع البيرو باش غادي نشوفو الانترفاس نتاع البيرو ديالنا. فوالا ويندوز 7 بروفيسيونيل. نعطيك الفوق اف ار يعني فرونسي. فوالا دابا غادي يعطينا الانترفاس نتاع البيرو ديالنا. فوالا هو دابا ندخل، عطاني دابا البيرو ديالي. فوالا اوكي فوالا دابا كملنا الانستالاسيون ديالنا. فوالا البيرو ديالنا. دابا بقى لي غير انستالي لي لوجيسيال وبيان سور الحوايج اللي غادي نحتاج في لو سيستيم ديالي. اذا لا فان د الانستالاسيون، نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.